I hope you're doing good. انا الحمد لله de ma part. Donc اليوم une nouvelle vidéo, un nouveau glow up باش نستقبلوا 2026 comme il faut، نكونوا نقيات زوينات مهلين في راسنا. Donc اول حاجة اللي كنت درت في ال vision board ديالي ديال 2026 هي نتهلا في شعري ونخليه يقوى ويصحاح ويولي شعر healthy. نتوما ديما كتسولوني على شعري شنو كندير ليه باش كتكون فيه داك la brillance، en même temps الطولة ديالو كيفاش درت طولتو، كيفاش خليتو يقوى، يولي فيه هاد l'éclat هادي. Donc اول حاجة غن partager معكم la routine اللي كندير ديما قبل من الحمام، قبل من la douche، سواء كنت نغسل في الدار ولا غنمشي للحمام. En même temps غتمشيو معايا للحمام، غنديكم معايا الحمام نوريكم le spa اللي كنمشي ليه، تحميمه مغربية فعلا تركه. مهم glow up على حقو طريقه لو فراسنا من راسنا حتى لرجلينا. السر ديال شعري باش قواليه وباش طوال ما شاء الله، شعري كنت خرجت عليه، كان شعري رجع بحال هكا حد هكا. شوفوا تبارك الله دابا شعري ما شاء الله. السر ديالو هو الزيت ديال الحشيش، الزيت ديال الكيف البنات. ما تخافوش منها، ما كتبوقكمش وانما كتدير لكم ال baby hair. شوفوا انا شعري ما شاء الله، شوفوا هادشي كامل ما كانش، راه كنت قرايت شحال هادي، كان شعري تقصف، كان شعري تكرد كامل مشى ليا الحمد لله. شوفوا دابا. Donc ليلة قبل ما تمشيو للحمام ولا تكونوا غتدخلوا دوشوا كديروا الزيت ديال الكيف، دهنوا بها la racine. من الاحسن انكم ديروها ليلة قبل، ولا الا ما كانش عندكم الوقت كديروها واحد ساعتين 3 ديال السوايع وكتدخلوا دوشوا ولا تمشيو للحمام. Donc غنبدا ندهن la racine ديال الشعر. J'espère ما نقيش la serviette ديالي. بنات مرة ما دهنت la racine، دابا غندهن la longueur ديال الشعر حيت هي كت hydrater لكم حتى الشعر من التحت. دهنت شعري كله، دابا غنبدا ندير un petit massage باش تدخل ليا داك الزيت في الفروه ديال الراس ديالي. Donc خديت des pyjamas. ديما كل عام كنبغي نفرح الملائكة ديالي، كناخد شي حويجه بحال surtout في الدار كنبغي ناخد des pyjamas باش كنكون ديما متيوله ونقيقيه. دابا راني هكا كنحس براسي مديرونجيا، كنتسنى غير امتى نضربها بتحميمه ونلبس ونبدل. Donc خديت des pyjamas جدادين غنوريكم les styles ديالهم. اول حاجة خديت هادي، كيجيو هنايا هاد les petits détails بستيفات. شوفوا ليا التويب ديالها رطيطب رطيطب وسخيخن سخيخن سخيخن، غزال الثوب ديالها فنيون وسخيخن en même temps، كتجي très chic، la couleur ديالها مزيونه. المهم تنخرج من الحمام وتشوفوها. وهذا السريول ديالها كيجي هنايا بلاستيك، كيجي وسيسع. انا les pyjamas ما كيعجبونيش يجوني مزيرين، كيعجبني بيجاما تجيني واسعة، تجيني خفيفة، تجيني هكا رطيطبه باش نكون مرتاحة فيها في الدار. En même temps كيعجبوني السراول اللي يجيو taille haute، يجوني vraiment طالعين باش كنسخن جنيباتي. Donc هادي البيجامه الاولى. البيجامه الثانية cute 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 بزاف، واحد la couleur مزيونه انا غنوريها لكم. هادي مازال بال sachet ديالها، نوريها لكم. راه c'est un coup de cœur. اول حاجة بعدا le blanc، le blanc كيعجبني واخا كيتوسخ ولكن كيبقى شريف و cute. شوفوني شوفوني الزاز، شوفوا لي الكياته détails هنايا شحال فنيونين في ال col. كيجي le blanc هكا رطيط بالتويب ديالها، وكيجي هاد le petit rappel هكا ب le rouge. كيجيكم aussi في les manches حتى هو فيه هاد les papillons، فيه le rouge، هاد الجويب هذا فيه هنايا هاد le petit rappel très cute. داكشي اللي كيعجبنا حنايا البنات surtout في الدار، surtout في الدار حنايا كنبغيو نكونوا هكا متيولات وزويونات، ماشي ضروري نخرجوا عاد نتقادو. من الاحسن اننا نتقادو راسنا ونزوقو راسنا ونكونوا ديما حاسين براسنا انيقات وزويونات وفينا واحد الطاقة ديال الانوثة طالعه. المهم هذه هي البيجامه ديالي، كتجي فيها صديفات و le pantalon كيجي مغاير. نوريكم. voilà، هذا هو le pantalon، كيجي فيه داك le rappel هنايا ديال le rouge اللي كاين عندي في الجويب. حتى هو التويب ديالو رطيطب، جاي بحال موبرا، بحال velours، وحتى هو فيه هاد le rappel هذا. شوفوا ليا، حتى هو فيه هاد les papillons هنايا، c'est cute. جاي le pantalon في ال bleu ciel، ما عرفتش واش كيبان لكم في la caméra، mais راه بيجاما غزاله. حرت واش نخرج بها هادي ولا نخرج بالاخرى، ما عرفتش. المهم انا نشوف كلشي على هاد الجميعه. المهم بارطاجيت معكم شنو خديت، ودابا غنبارطاجي معكم شنو كندي معايا للحمام، شنو هما les produits اللي كندي معايا. Let's go. اول حاجة عندي le shampoing، le démêlant ديال la marque L'Oréal SF Glycolic Gloss، كي hydrater ليا les cheveux comme il faut et en même temps كيخلي فيهم واحد l'effet glossy، كيعطيوني واحد la brillance غزاله وواحد الترطيب غزال. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو شعرهم يبقى لهم healthy، فيه واحد الترطيب عالي، ياخذوا هاد la gamme. وجهي كندير هاد le gommage هذا، ماسك ديال Garnier vitamine C، le gel nettoyant ديال Clinique، حتى هو كي hydrater مزيان. le gommage كيفتح لكم la peau ديالكم، كيفتح لكم اللون ديال البشره. Le gel nettoyant اللي كندير لذاتي هو هذا ديال Lactovit، مزيون البنات، ثمنه رخيص et en même temps bio naturel، كي hydrater لكم la peau مزيان. هذا كيصلح حتى les bébés، انا كاع الحاجة اللي كتصلح les bébés كنبغي نستعملها. Le gel intime كندير هذا ديال Saforelle، mais ما كنغسلش به ديما، مرة في السيمانه، حيت كاع les gynécologues كيقول لك خاصكم تغسلوا بالماء وبس. حاجة التبريمه ديالي ها هي هادي. بالنسبة للكيس كيعطيوه ليا هو ال peignoir وفيطه ديال الشعر. وفاش كنجي نغازي كندير هادي ديال جونسون، هاد الزيت ديال Johnson. En même temps فاش كنجي نخرج كنسالي كنشلل، كندهن بهاد جونسون وعاد كندير عليا ال peignoir ديالي. وهي هادي la trousse ديالي وجدات. Alors غندير الشال غليظ باش غنخرج. Sous-vêtements، pull في blanc ضروري ديال القطن، و le pyjama اللي يلا خديت، القشرات ديالي شوفوا شحال cute، هما خديتهم مع les pyjamas، la crème و le spray ديال Victoria's Secret، Dermine اللي كندير les aisselles. غنكون ساليت حويجاتي et aussi la trousse. Donc رجعت من الحمام، نشفت شعيري، صايبت la frange شوية ب les plaques، ودابا غندوزو نديرو skin care ديالنا. اول حاجة ال bandeau ديالي. تخيلوش على راحة كنحس بها من مورا الحمام. كنحس بالوجه ديالي صافي ونقي ومستعده باش ندير skin care ديالي، حيت vraiment كنحس بلي وجهي صفى من الاعماق ديالو. ما كاين ما احسن من الحمام المغربي ديالنا، وما كاين ما احسن من الغسيل والنقا والحكان والتبريمه. وجهي كان في السخونيه، donc ضروري ما ندير un eau thermale ديال Avène كيبرد ليا la peau. و même temps الا كان عندكم شي تشواط ولا جرحتوا وجهكم، كيصفي لكم وجهكم وما كيخليكمش les taches. Voilà، directement غندير Ordinary Caffeine، هذا pour les contours des yeux، كيحيد les cernes وكيحيد les poches. احسن skin care عندي هي la gamme ديال Estée Lauder et surtout هاد le sérum. هاد le sérum كي hydrater وكيعطيكم واحد la brillance وواحد l'éclat comme pas possible. والبنات اللي عندهم les rides كيحيد les rides، وحتى الا ما كانوش عندكم les rides ما كيخليش les rides يبانو دغيا دغيا. الله، شوفوا l'éclat كتبان sur le champ، l'éclat ديالو خطيره. غنبقى في la même gamme وغندير l'anti-cernes ديال Estée Lauder كي hydrater لنا le contour des yeux، و surtout فاش كنكونو كنديرو ميك اب بزاف وكن démaquiller يو، هاد البلاصة كتنشف لينا وكتولي très sensible، donc خاصها ترطيب. غن hydrater شنيفاتي. هاد البرد ضروري خاصو ترطيب البنات، surtout الا بغيتو ديروا مكياج ويستقلكم زوين. بعدا البيجامه البنات بقات فنه، غزاله غزاله، رطيطبه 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 وخفيفة و même temps جاياني oversize، مرتاحة فيها ورطيطبه بزاف، donc à recommander. الا بغيتو la page انا غنخليها لكم هنايا منين خديتها. دابا غن hydrater يديداتي بهاد la crème ديال les mains ديال Estée Lauder حتى هي. So voilà، ومن النهارده هدلعني، هخرج معايا وفسحني. وغندير هاد le parfum ديال غوتشي كيجي غزال جدا جدا، surtout هكا في الدار. الله على ريحه شحال غزاله. هذا Gucci Bloom floral كيجي ريحتو فينا. Le spray غندير هذا ديال Love Spell Soul، درت déjà واحد في الحمام ولكن باغا نعاود. غندخل دابا الفراش، خصني نبقى فيا ريحه زوينة ونتهلا في راسي. Déjà عيني شوفوا كي دايرين كيتغمضوا بالنعاس، وشعري ما غنساهش. غنحيد هاد ال bandeau، قصت شعري فسكتو. ومن النهارده هدلعني، هخرج معايا في السحني. غندير له شيخ الشيوخ بارفان ديال الشعر. شوفوا بعدا البنات la brillance اللي خرجت لي في شعري، يا سلام سلم علي. ولا اروع، وعلى ريحه وشحال غزال. احسن احساس البنات، احسن احساس كتجيو من الحمام كتهلاو ليا في راسكم، كتجيو كضربوها بشي تبريمه وشي حكه، كديروا زويته لشعركم، كديروا les rosettes لشعركم. درت السدر لشعري après فاش جيت للحمام، وكتخرجوا من داك التحميمه هكا هكا هكا. الحمام المغربي لا يعلى عليه. انا جربت حمام تركي، جربت داك زعما داك les spas اللي كتمشيو لهم كيديروها لكم بغسله ب les produits، داكشي كامل ما كيقنعنيش. خصني تبريمه، خصني الحكان، وخصني ديك les rosettes تاع العكر الفاسي، هذا السدر، هادو العشوب هادو ما نعرفت شنو. عاد كنحس براسي غسلت. Donc كتلبسوا بيجيمه ديالكم هكا، surtout كتكون جديدة وكتكون نقية وكتريحوا وكتعطروا، كتجيو ديروا skin care ديالكم وال hair care ديالكم ولا اروع. دابا غنجازي راسي وغنمشي نهز واحد la boîte ديال الشوكولا وغنضرب الشوكولا، نتعشى فريشي، وغندير شي commande ديال les sushis وغنتعشى وغنضرب les sushis وغنتفرج شي فيلم وغنعس. J'espère البنات تكون عجبتكم la routine ديالي. الا عجبتكم la routine ولا عجبتكم la vidéo ديالي ولا عجبكم le contenu، n'hésitez pas باش ديروا subscribe وتخليو un like و un commentaire مزيون وشنو تبغيو تشوفوا في les vidéos. ما تنساوش تقولوا لي كاع داكشي اللي كيعجبكم واللي ما كيعجبكمش حتى هو، كنتقبل كاع الاراء ديالكم، ارائكم تحترم. يلا، لحد لهنا غتكون سالات la routine ديالي. غندخل دابا كيف ما قلت لكم ناخذ شي شوكولا. تسناو، وحده ليا وحده ليكم، واحد ليك وحده اللي عز عليك. الحماق على Ferrero، حب حياتي. اللي كيبغيني يشري ليا Ferrero واللي ما كيبغينيش يبعد مني. فيا موت ديال الجوع بنات، قلتي نكاسي بيها وغنصيفط على des sushis حيت ما قادرة ندير والو. حمام، la fatigue، وغنعسو. ولحد لهنا تكون سالات la routine ديالنا ونقول لكم بيزويات.